جود مورنينج. وين رجعنا على طرابلس. ليش طرابلس؟ رح نعمل اشياء بتعقد، لانه معي اليوم ضيف غير شكل اسمه شربيل، وعندي احمد يلي ما في منه اثنين، وهو مفضى نهار كامل كرمالنا وكرمالكم تنرجع نبرم على طرابلس بنهفه جديده، بطريقه ثانيه، باجواء كثير ديفرنت. بحب دائما اكون عم برجع ابرم المحلات اللي دائما تعرفوها، بس مع شخص بيشوفها بغير نظره. اليوم عبالكم تتعرفوا على السياحه، على التاريخ، على اثار، على اشياء كثير جديده، واكيد اكل طيب. يلا نهار طرابلس اللي بيعقد ببلش، وشربل واعي من الساعه 5 اجى اول ذا واي من زحله، لانه صار له كثير زمان ما اجى على طرابلس and he's loving it. يلا let's start. خبرني. والله اكتشافات اليوم، اكتشافات حاسس حالي ما بعرف يعني. والله كتير يعني مدينة مليانة، العالم برا وروعة، وعم شوف مناظر هيك جدا حلوة. العالم الفايبس مختلف بطرابلس. حلو كتير النهار حيكون ان شاء الله. ما حدا بيفهم طرابلس الا ما يجي على طرابلس. قصة غرام وعشق شيء غير شكل، وتطلعوا عن جد مثل ما قال شربل، الفايب بياخذ العقل، الاجواء، العجقه، الناس فايته ظهر الشرايه، الرقص اكيد فيها شيء ما في منه ثاني بحيالله مدينه بالعالم. عم بلتقى بناس يمين شمال، والناس بتقلي ما بتزهق من طرابلس؟ اكيد لا، بتعقد طرابلس. دقيقة اكتشفت شيء ورا الباب. ويت باك. وين رايحين؟ رايحين على مطعم كتير طيب، كتير عالم بيعرفوه بطرابلس. مجموعة الشباب اللي كانوا فيه تعودوا على انه دائما يكونوا عم بيقدموا لقمة طيبة بسعر رخيص مقارنة مع الوضع بطرابلس. بدك اديك مقلة، اوكي بس حنشوف وحنشوف شيء طيب، يعني حتشوفوا شيء طيب، خصوصا منظر الحار، منظر الحلو بيحب الحار. يعطيكم العافية. يلا انت كلها فرجينا كيف. هيدي جد هيك تغطس هيك، مش تاخذ شوي الحار عقصولة وبتقطع على ايدك بالعالم، مش كل قبل ما تخبرني اذا طيبه او مش طيبه، شوف هاو ايموشنال ات، القرشه، اللحمه، الفات تبعها. كان حقها قبل الوضع 500 ليره. نعم
بصير كل شو؟ انا لإلي هيدي رح اتفادى اليوم لانه فيها بصل، رح اكل هاي يلي هي سفيحه الطرابلسيه يلي فيها السمنه اللازمه، البات فويتير غير الشكل. ياي ذا بيست. بالاخر هاي السويتنس بتجي من دبس الرمان، عصرة حامض غير شكل. يلا يلا نروح for another experience. Long live Tripoli. هاي اللوجو بيعني لكم، هيدا اللوجو بتتذكروه؟ لوجو الطفولة. أول أبيسي كان هون بهيدا الشارع قبل ما يصير بطبي وبالأشرفية وين ما كان. طلع كيف كان وبعده. بقلة، عكا، زعتر، جرجير، أربوزة، سبانخ، صبا، هندة، هندة فرنجية، هندة عكيرية أرضية، خبيزة، بروكولي، شو بدك فيه؟ بصل أخضر، بقدونس، ثوم أخضر. أبو أحمد هي على الخضرة مفهومة هون بساحة الكورة موجود بندعو قدام محلات الحلوة. اللي بيجي على طرابلس وما بياكل الساندويش مغربية مثل الراحة روما شاف البابا هالقد. وهيدا ساندويش المغربية غير شكل. يعطيكم العافية. كم سنة صار له الساندويش؟ الساندويش له أكثر من 50 سنة. ساندويش المغربي. والناس فيها تشتري مغربية ساندويش أو مغربية للبيت؟ في بالمقلي بياخذوه مقلي على البيت، وفي نية هن بالبيت، ست البيت هي بتقلي بالبيت. يعني شرب الساندويش ساندويش مغربية. ايه اليوم يعني حندوق ساندويش مغربية، أول مرة بدوقها بحياتي. أكيد. ناخذ صحن مغربية مع دجاج وصوص وموزات وأنت ووصلة شيف. وميزات وكذا. اليوم أنا بدي أصور طلع كل شيء عم بيلمع شو؟ سمنة 100%. اسمعوا الصوت. اليوم انذر فود تريب مع انتوني، شوية أكل حضاين أكثر من 11 بوعدكم، خلص تعودت معدتي. وهيدي أكيد ريحتها غير شكل، ريحة الكراوية والبهارات وريحة السمنة. وهيدي الساندويش عم تتحضر. شو عم يسخنوا المغربية، هو بالحمص بالقشرة والبصل. اكيد انتوني بيذوقني لانه هو ما بياكل. قد ايه صار حقه الساندويش؟ 3000. 3000. الساندويش كان حقه قبل الأزمة 2000 بس. صار ب 3000. هيدا الساندويش ترويقة غدا عشاء فينا أكد لكم، يعني سوبر لايت للرجيم. بصدق وصراحة اكل هيك شي بحياتك؟ ابدا. مغربية ساندويش ابدا ما كنت متصور اكلها بحياتي. هيك ساندويشات بالحمص حب، بس المغربية أول مرة وتعلمنا شيء جديد بطرابلس. شكرا لك. أهلا وسهلا. حبيب القلب. نيكست. سألت السؤال من زمان، معقول ساندويش مغربية مين اخترعه؟ ما حدا كان عنده جواب. رجعت سألت السؤال كلكم عم تسألوه إذا عم تحضرونا من برات لبنان، معقول انتم اللبنانية بتحطوا الكنافة بساندويشة؟ إيه نحن بلبنان وخاصة بالمناطق الشعبية بين طرابلس وصيدا حطينا كل شيء بساندويش. والخبز اللبناني او الخبز اللي عنا اياه شغله غير شكل. ليش مغربيه لا؟ وليش لبنه لا؟ وليش حمص لا؟ وليش بطاطا لا؟ لك ليش مش ساندويش؟ تبولي ودقوه تذكروني.
وليش ما اكلنا الرز بالخبزه وغيره وغيره. فساندويش مغربيه او ساندويش كنافه هون هن. يا باش مهندس، اهلا وسهلا. خبرنا عنك بليز، عرفنا عن حالك وشو رح نعمل سوا اليوم. انا اسمي حازم عيش، انا اركيتكت. انا بشتغل بالترميم وبالوقف الاسلامي خاصه. حنعمل برمه حلوه كتير، نشوف شويه شغلات من المدينه ما كانت منحكى عنها قبل، وحنعينها خلينا نسميه اون سايت. اوكي، ثانك يو سو ماتش. ميرسي اول شيء انا مبلش على وقتك، على نهارك معنا، وان شاء الله بنفرجيهم طرابلس بغير وجهه نظر. اذا الله رد، اذا الله رد. يلا جريت، ليتس ستارت. نحن هون ساحه الكوره. هيدي المنطقة هي الوسط اللي خلينا نسميه الجديد. في وسطين تاريخيين للمدينة، في وسط مملوكي أو من عصور الوسطى، وفي وسط بينتمي بالعصر العثماني وعصر الانتداب وعصر الدولة الحديثة. هذا الوسط الحديث. الوسط الحديث ساحتين، ساحة الكورة وساحة التل. حابين نمرق على من ساحة الكورة انطلاقا لساحة التل حتى نمر على خط الترامواي القديم. نحن في عندنا خط ترامواي، كان أول سكة ترامواي هون بالشرق، وهيدي السكة بتعبر عن ازدهار تاريخي كتير كبير كان تمرق فيه المدينة، وكان في بين المينا وبين التبانة خط كتير مهم. وحتى كان في نقطة كتير مهمة هي أبوة الترامواي، هي مطرح ما كان يمرق هيدا الخط على منطقة التل. قائم مي ما بعرف إذا ظاهر ورا الشمسية، قائم الماء الأثري إذا انتبهنا له. هن كمان ميزة بتمتاز فيها طرابلس القديمة، كان في شبكة لتوزيع مياه الشفة، نظام قديم قائم على الهيدروليك بريشر. في مثل خلينا نسمي كولمز أو أعمدة عالية بتوزع المي بالنسبة بالضغط وبالجرافيتي. هيدا واحد منهم لهالقوائم المي اللي بعدهم موجودين. للأسف عدد كبير منهم انشال بسبب تطوير او غيره. هذا القائم بعده موجود اليوم وعاملين شويه صيانه على امل انه الباقيين يكونوا مثل حكايته مبينين اكثر ومعروضين اكثر، وبيعبروا عن خلينا نسميه شيء اركيولوجيكال وهيدروليك بنفس الوقت. يعني بتلاقي المونومنت اللي موجود، بتروح بتلاقي انه ما بتحس حالك قاعد بصرح كتير كبير وانت هالقد قد النمله. بتلاقي انت كونفيرم يعني قياساتك وقياسات المونومنت اللي انت فيها، سواء بيت او كنيسه او جامع او حتى سبيل مي، بتلاقيه متناغم معه. هذا اللي بيفسر البوزيتيف انرجي. اكزاكتلي 100%. سبيس نفسه، الكونفيجريشن اوف سبيس نفسها بتحسها هي انرجي، سواء بابليك او برايفت على فكره. شو هالساحة العيشة، يعني بتبرموا 360 درجة، بتشوفوا الناس عايشين رايحين، كعك، قهوة، موز، تياب، you name it. Where the action is in the heart of it. نحن حاليا بنص ساحة التل اللي كنا عم نحكي هي الوسط المودرن، الوسط الجديد، الوسط التاريخي الجديد للمدينة. حنلاقي عدة عناصر، في عندي ساحة التل، في عندي قصر نوفل، في عندي هالبيوت الحلوين اللي بشارع المصارف، هالبناية كان نزل فيها الجنرال دوغول. نحن وجايين لهالمطرح حتى نوصل، هذا هو خط الترامواي اللي كنا عم نحكي عنه من شوي. منقرب شوي لقدام حنوصل على البلدية، شوي حنوصل على سوق الكندرجية أو المدينة التاريخية المملوكية، وهالاتجاه بنوصل على التبانة اللي هو آخر سكة الترامواي كنا عم نحكي عنها. قصر نوفل على فكرة من أهم الأبنية والقصور اللي موجودين بهاي المنطقة، بناه أيسر نوفل وهداه للبلدية أو استملك. بكل الأحوال صار هو ملك عام، هو مكان للإيفنت الثقافية، ومعه هالحديقة الحلوة اللي هي المنشية. طبعا المشروع اللي عم ينصار هلا عم يندرس وقريبا جدا رح يطلع تحويل هالمنطقة لبيازا كتير حلوة، يكون المنشية والساعة والقصر، هالمونومنت اللي كتير مهمين وكتير أساسيين، كلياتهم خلينا نسميهم مدموجين مع بعض بسبيس واحد وبكونفيجريشن وحدة. ما بتحس حالك غريب بين مونومنت والتاني، بتحس المونومنتس كلياتهم صاروا وكأنهم لوكيشن وحده. المباني اللي قدامنا هون هن تابعين هن املاك خاصه، بيت بيقولوا مبنى سلطان،
اذا نطلع على الاركيتكتشر تبعيتهم بتخبرنا عن مونيمنت كتير حلو، شيء له علاقه بالايطاليان اركيتكتشر. ولما اتطور الوقت شوي، لما صار في كونكريت ولما صار في خلينا نسميه حديد وبطون وهذا، كيف تطور المبنى بنفس الروحيه، بنفس خلينا نسميه الانتيتي دلت هي موجوده، ولكن مقروء واضح بالنسبه للعماره كيف تغير وتطور من مبنى من طابق ثم من طابقين ثم من 3 طوابق، ولكن بقي وكأنه كلياته هو انتيتي واحده. هاي انطوني، هاي كيفك؟ ايش الحال؟ تمام؟ فهمتك منيحة؟ قد ايه صار لي لازم التقى فيك. فرصة سعيدة انه شفناك اليوم عن جد، نحن صرنا زمان حابين نشوفك. احمد يحكي لنا قلنا لازم نشوفه لانطوني. حبيبي فرصة سعيدة. المهم نحن هلا بمنطقة التل، نحن حراس المدينة. طبعا نحن وليدة 5 سنين قبل يعني من 2015 شهر 8 2015، وقت ما حمينا طرابلس من النفايات، وقت أزمة النفايات اللي كانت من ببيروت وكان عم يصدروا النفايات من بيروت إلى طرابلس. نزلنا وعملنا مبادرة، ما سألنا حدا، الأجهزة كلها سوا، الدوائر الرسمية كلها سوا، ما كانت عم تعمل شيء. نزلنا نحن وأخذنا هذا الدور. عالم كلها بتعرفني بأبو محمود شوك، حتى صفحتي على الفيسبوك أبو محمود شوك. أنا اسمي محمد شوك. أنا أصلا عندي تجارة وشغل خاص يلي هو بإدارة صيانة السيارات. عندي شركة والحمد لله ماشي ومش كله تمام. طبعا العمل التطوعي، عمل حراس المدينة هو عمل تطوعي. كل الشباب اللي معنا بحراس المدينة كلهم متطوعين نت 100%. سياسيا العالم كلها بتقلنا انتم سياسيا شو، نحن بنقول لهم نت مستقلين 100% مستقلين. ما فينا نروح على اي منطقة، بالاصل ما فينا نروح على اي منطقة اثرية بطرابلس نقدر نحكي يلي بيقدر يحكيه الاستاذ حازم ابدا نهائيا. طبعا الاستاذ حازم هو ضليع وخبير بالامور الاثريه والعلم هو عنده، فنحن دائما اي شيء بدنا نسال عن اي شيء اثري نلجا للاستاذ حازم. نظام حلفتين شو ما له علاقه. طرابلس معروفه بشعار كبير، طرابلس ام الفقير. هلا في شغله بدنا لكم اياها، ما فينا دائما نقول طرابلس الفقيره وطرابلس المعتره وطرابلس مش هذا الوجه لطرابلس. صح العالم عايش بفقره ولكننا مستوره الحمد لله. اغلب العالم مستورين عايشين بيوتهم وما بينقوا، وهيدي نعمه كبيره. ولكن حاجه الناس طبعا كبيره نحن اللي بنعرفها، يعني اهل طرابلس هن اللي بيعرفوها. طرابلس الالفه الكرم، ما في مره تيجي على طرابلس الا اهل طرابلس بيقول لك تيجي على بيتك نور بيتك، بيوتنا مفتوحه. طبعا نسبه كبيره كثير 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 منها، حتى اللي بيجي بيقعدوا فيها من المناطق المجاوره كمان بيصيروا بهالالفه هي. طرابلس ما حدا بيعرفها الا اللي عايش فيها او اللي بيجي عليها. بغير الفكر يلي عملته وسائل الاعلام، بغير الفكر يلي الاحزاب السياسيين والطائفيين والمذهبيين حولوها لمنطقه ارهابيه وداعش وغيره. كل هالبعادي هيدي تعالوا شوفوا طرابلس تتغير وجهه نظركم كلها. يلا بيت السلام على الفيرا، بيت السلام على الفيرا. نحن هلا بسوق العطارين. سوق العطارين من الاسواق يلي هن مثل ما اسمهم بدل عليهم، المفروض كانوا يشتغلوا بالعطاره بيرفيمري، بس طبعا بعد تطور وزياده الاحتياجات قلب كلياتها لسوق خضره. بس سوق خضره من احلى ما يكون، شعبي، قريب بالسعر، قريب بالتعاطي. مثل ما شايفين الزحمه كلياتها بركه. نشوف لقدام شوي حنلاقي المعالم والمباني الدينيه والاثريه كلياتها واحد بيسلمنا للثاني. رائع جدا، الاجواء كلها سوا، الصرخه بترجعنا للحياه الطبيعيه بعيد عن كورونا وبعيد عن كل شيء. بطرابلس ما في كورونا، سقطت كورونا على قدام حيط قلعة طرابلس. ركز على الكمامتين ايه وكمامتين.
صغيرة يا عالم يلا. بين المأذنة من هون بتبين يمكن من أجمل المآذن بطرابلس القديمة المملوكية. الجامع اسمه جامع الطحام بالميم مش النون. طحام يعني خلينا نسميه اللي بيقتحم أو اللي بطل أو اللي محارب أو شيء من هالنوع. هو وجامع المعلق هن جامعين معلقين، يعني في تحتهم فراغ هن بتطلع لهم على الطابق الأول. هون كان في حمام الدوادار، مثل ما اسمه بدل عليه، حدا كان خصه بالدواء او بالصيدله او كذا، تحول لمحل لبيع الفروج. I love it. I simply love it. You can't imagine. شو حلو. اسمعوا. هيدا الحي اسمه صف البلاط، اوله بالصقرقيه واخره بالطحام. دائما الابنيه الدينيه ومعظمها هي ابنيه تعليميه، مش دائما مساجد او للعبادات، في تعليم. وحتى مباني الحمامات مثل ما شفنا حمام الدوادار هن لهم دور اساسي بالنسبه للنظافه وبالنسبه للاجيان بشكل عام بشكل مجتمعي. بنلاحظ هون حتى الابنيه اللي ورانا هلا اللي عم نطلع فيهم حنلاقي انه في شيء بالطوابق العليا دائما في شيء انسيي او طالع لبرا بالنسبه كاركتكتور. هذا بدل على طريقه من العماره كانت موجوده وبدل على نوع من الغنى اذا بدنا بفتره البناء اللي له. نحن هلا قدام مجمع مدارس، اللي وراي هي المدرسة الخاتونية. هيدي هي المدرسة الصقرقية. الخاتونية بترجع لكلمة خاتون أو مدام باللغة التركية أو الفارسية، اللي أسستها هي وحدة ست أسستها. وفي مكان هو قبر أو ضريح لها، ومنحوتة على الواجهة هون الوصية أو الوقف أو الحجة يلي بيحكم طريقة استخدام هذا المبنى من حيث تعليم الأيتام، شو بيطعمون كل يوم وقديش بيعطوهم خرجية، ومن هنا بيجي الرايع أو المدخول لهذا المبنى حتى يصير هالفانكشن اللي هي التعليمية تتشغل على أساسه. هي المنحوتة على هذا الحيط كرمال ما حدا يغيرها أبدا. طبعا حسب الأبحاث بالنسبة إذا بدك المملوك تايبولوجي، هذا كان سباق بطرابلس بالنسبة لبقية المناطق اللي كانوا فيها المماليك، انه ينحت وصية كاملة على الحيط. طبعا موجودة بمناطق تانية بسوريا ولا بمصر ولا بغيرها، بس بطرابلس كانت موجودة قبل، يعني سبقتهم بهذا الكلام. اللي مقابلنا تمام هي المدرسة الصقرقية. ما في دليل على علاقة بيناتهم، ولكن الغريب جدا بالعمارة بس ندخل على الخاتونية حنلاقي شبابيكها ميلة كأنها بتطل على الصقرقية. يبدو كان في لينك بيناتهم ما قادرين نعرف شو هو قبل ما نعمل اناليز اكثر بالعمارة.
يعطيك العافيه. الله يعافيك. نحن هلا قدام جامع أرغون شاه. جامع أرغون شاه من الجوامع العثمانية. بنقدر نميز الستيل العثماني بسهولة. دايما العثماني بيبقى ممشوق القوام، المملوكي بيبقى روبوستر أكثر لأنه كان أيام حرب وأيام خبيط ومعارك. فحنلاقي المأذنة اللي هي مبرومة مع هالمقرنص. هون على الأسف الشديد يعني كان في مهنة جربنا هيك تعاد إحياء اللي هي مهنة صناعة الطرابيش، ولكن للأسف سكر من فترة قريبة. على جهة اليمين هون كان في باب المدينة كان بهالمطرح هيدا، وبعد في بقايا منه على موجودين. من سوق عجقة ضجة لشارع رايق. شارع رايق وعاملين شغل فيه حلو كتير كتير مثل ما انك شايف. طلع فيك تشوف المناطق الأثرية هون كيف شغلينها بشكل رائع من العجقة إلى مكان آخر كليا. احنا هون بمطرح بيسموه عقبة الدلبة. حنلاقي لقدام شوي منيح هلا فيها صيفة تتعمل نوع من المفاجأة لنشوف العناصر اللي وراها. حنلاقي بوابة كتير حلوة. هالبوابة بتعرف المدن اللي بيبقى كل ما تقرب على القلعة أو على منطقة الحاكم توصل على بيوت اللي هن أهم واللي هن محصورين أمنيا إذا بدك أكثر بهديك الوقت. هالبوابة بتدل على منطقة من هالنوع. في زقاق بنسميه زقاق الأسرار. هالزقاق بهلا نص النهار حتلاقي بقلبه عتم 100% لانه كثير محمي وكثير خاص والاركيتكتشر تبعته كثير مهمه. نحن اليوم جايين نعمل هيك مبادره صغيره مع للاطفال بالمنطقه هون، حابين نفرحهم وبلشوا اصلا الشباب بلشوا يعملوا لنا اغاني وكذا، ولكن نحن وزعنا اليوم تلوين ومحايات وشويه جاكيتات وشويه العاب. اليوم نحن جاي كمان شاب وصبيه عفوا صبيتين من بيروت سوا نحن الدواء اسمهم، فبنشارك مع بعضنا البعض وحابين يوزعوا كمان الالعاب للاطفال. حبيبي احمد كيفك؟ شو اخبارك؟ شكرا. اهلا وسهلا. يلا مين؟ انا للوطن سيفنا والجبل منبت للرجال قولنا والعمل في سبيل الكمال كلنا للوطن للعلا للعمل كلنا للوطن. ايه برافو. احنا سوا نحن الدواء تيم بلشنا من وقت الانفجار، فنحن هدفنا انه نتعاون مع كل الجمعيات ومنهم بلشنا مع حراس المدينه لنقدر نتعاون لنقدر نوصل لنتيجه. فهلا اول شيء مع الاولاد اللي ما كانوا بالمدرسه عم نساعدهم يفوتوا على المدرسه، وبطرابلس مين بحاجه مين نقدر نساعد مع ابو محمود مع حراس المدينه ما بنقصر. طرابلس وين ما تروح بتحس هالاحساس الحلو مثل ما خبرتك اون سكيل، يعني سكيل اللي داير مدارك كثير بتناقض معنا. لاحظ هالبوابه، هذا زقاق الاسرار اللي كنت عم خبرك عنه من شوي، اذا بتكمل الطلعه تطلع لفوق حتوصل على القلعه بعد شوي، بس بتشوف البيوت والكومبوزيشن اللي موجود والامبيانس وحتى في طوابق، بس بتشوف هالطوابق كلياتها ما بتحس حالك قاضي، بس حالك بعدك اون سكيل.
شفنا بزحلة طيبة والابتسامات، شفنا هون القوة والعزم والصلابة بكل شيء عم يعملوه والإيمان، هذا أهم شيء. ولا مرة وصلت لهون، كل حجرة بتحكي، كل حجرة بتحكي، كل زاوية بتحكي. طلع امبرسيف، سوبر امبرسيف. 8 سنين وبعد مثل كأنه أول نهار، شوارع بكتشفها، محلات، زوايا، تفاصيل، بتقولوا كيف قضت، كيف قطعوا سنين الحرب، كيف قطعوا كل هالسنين. الحجر بيحكي، الشباك بيحكي، شي جنون. ناخد هيك دقيقة وتفرجوا على التفاصيل، لقطة لقطة، وبليز تعوا زوروها، بس وقفتكم دعمتكم بتأدي كتير. عاملين شغله نحن في عنا شيء اسمه هيلب لبنان. هيلب لبنان هو نعمل توأمة بين المغترب وبين العائلة الفقيرة. طبعا نحن ما عملنا لها ترويج كتير كبير، ولكن لهلا صرنا كافلين 5 عائلات بشكل ما بنكون نحن واسطة. نحن مش واسطة بالمال، نحن بنعمل توأمة وبنطلع. الواسطة الوحيدة اللي بنكون بين المغترب وبين العائلة هون انه واسطتنا انه نروح نوثق هذه الحالة ونبعث له اياها، بنقول له هيدي هي الحالة، وبنعمل توأمة بين العائلتين. وفعلا قدرنا لهلا 5 عائلات الحمد لله رب العالمين، كفالة تامة بين المغترب وبين هذه العائلة. ما بحب يتصور مثل العادي، وانا واصل لهون بتعرفوه، يعني انا نازل على الدرج، هلا رح يقول لي ما تصورني، وهلا رح يقول لي ما تصورني، هلا رح يقول لي ما تصورني. فمثل ما هي، فرح اعمل لك لقمه يا شربي الغير شكل من شيء ولا اروع من هيك، من شيء برا من العالم، من شيء صار في منه بدبي، صار في منه باستراليا، من شيء يعني بيقصدوه من كل بلدان العالم. طلع كيف شغله بتمغط شوي، ترانسبيرنت، بتحط الضحكة على الوجه وبعد أكتر. بس هي وحدة يعني بتحط لها نقطة قشطة بالنص، وبتتأكد إنه ما يدقوا بالطراف، لأنه بدك تمغطها شوي وتسكرها، وبتعملها على شكل سمبوسك. من بعدها كمان ما بيقدي، بترجع بتحطها شوي بقلب السكر تبعها، بتقصها 2، وأول ما تاكلها بتحس دميتك عم يدوبوا. يلا شربل إلك. شربل شو قل لي بليز، اكل هيك شيء هالقد طيب أبداً. بحياتك؟ ابدا ابدا ابدا.
هلا هو كثير حبوب، ها؟ هو كثير حبوب، ضحكته حلوه، بس الراحة. بس هيك بيعملها الراحة مكيف فيه طيب. كل ما يشوفني، ما تصورني ما تصورني. بقول لك ما في منك، مع كل شيء بتدفش فيي بعدني بحبك. وهيدا لأحمد. هذا المحل نحن وصغار كان المرحوم الوالد تربطه صداقة بمرحوم والده وبجده، وكنا نحن وصغار نيجي مع المرحوم الوالد ناخد من عندهم حلاوة الشميسة المعروفة وحلاوة الرز وما تبقى. يعني هيدي بسموها بالطرابلسي بيضات الملائكة، يعني لا ألذ ولا أطيب. وبيتمتع صاحب المحل بدماسة الأخلاق والعلم وكمان التقوى، وهذا كله انعكس على صدقه بالعمل وإخلاصه، لا بيغش ولا بيغير، والساعة على البساطة اللي تجمع الأصالة. واو. نحن وين؟ نحن حاليا بمنطقة باب الحديد، جامع الأويسية، من الجوامع اللي مهمة تاريخيا ومعماريا. في أكبر قبة. الجامع هو أساسه مملوكي ولكن صار عليه إضافات عثمانية. الجامع يحتوي كنيسة. الكنيسة هي ناتجة عن تبادل بين المطرانية وبين الوقف الإسلامي. طبعا الكنيسة تحولت لمسجد، والمطرانية أخذت مكان صار بداله كنيسة مارن الأولى بحي الزهرية. حنلاقي هون زخارف مميزة جدا، حنلاقي منبر مميز جدا، حنلاقي مأذنة كمان مميزة. ومثل ما خبرتك قبل، نفس الملاحظة، الانتيريور سبيس عندك حتلاقي الكومبوننت اللي له كتير حلوين وكتير النسب اللي لهم مميزة. نحن هون بضريح أحمد باشا الشالق، والي عثماني متوفي سنة 1660 ميلادي. حسب الكومبوننت أو حسب المميزات المعمارية، كل ضريح بيكون له خلينا نسميه فورم بيعبر عن الوظيفة أو المرتبة الاجتماعية اللي كان فيها صاحب هالضريح. مثلا هيدي عمامة، حجمها ووضعيتها بيعبر عن يعني قديش هذا الشخص كان مهم وشو كانت شغلته وقديش كان دوره بالمجتمع. وفوق هذا مبني قبة، يعني هذا مكان ما بس ضريح وعمامة، أيضا بمكان مسكر بغرفة كأركيتكتشر هي قبة وإلا بابا. وهذا بينم طبعا عن أهمية كان موجود فيها هذا الشخص، يلي يقال أنه أسس عدد من أسبلة المي، يعني عمل سبيل مي بعدة مطارح بالمدينة. نحن هون ببراح جامع الأويسية، جنبنا هو قصر شاهين، وراي هيدي الكنيسة كانت تابعة للطائفة الأرثوذكس. صار تبادل بين المطرانية والوقف الإسلامي. هيدي صارت تابعة للجامع، جزء من ملكية الجامع. طبعا مشروع الترميم اللي موجود هون من أهم معالمه أنه يحافظ على كل المكونات ويحافظ طبعا على هيدي المبنى لحتى يرجع معلم مضيء اجتماعيا ومش بس دينيا بمحيطه. هيدا بوست اوف شوجر انرجي، عصير الخرنوم المشهور بطرابلس من كتير زمان. Very nice. Sugar all the way. I'm loving it. نحن حاليا بسوق النحاسين بين منطقتين، منطقة الحديد ومنطقة الرمانة. هاي المنطقة اسمها الرمانة لأنه كان في شجرة كبيرة، شجرة رمانة كتير كبيرة، هي هون تقريبا. طبعا انشالت مع التطويرات والهيدا. على يميننا حمام عز الدين، قدام جامع العطار وخان الخياطين. نحن حاليا بجامع العطار. جامع العطار هو مبنى
عن جد ما فيني خبرك شو تاريخه أو إمتى انعمل، بس بنعرف شوية مقتطفات عن مسار حياته لهالمعلم. بنعرف إنه بوابته عمرها 700 سنة. بنعرف إنه المنبر هلأ مفكوك، المنبر هو البوابة معمولين من 700 سنة. نعرف إنه في أركيولوجي تحت الأرض أعطى بكتير من 700 سنة، وأكيد المبنى هو عمره أكثر من 700 سنة، ما حدا حيعمل بوابة على الهواء. فالمبنى عنده كتير كومبوننتس مهمين كأركيولوجي. هو قيد الترميم إن شاء الله يعني بهالفترة القريبة بيقطع. البروجكت اللي عم بينعمل كترميم من أول الجوامع بلبنان بحافظ على الأركيولوجية اللي تحته، يعني هو متاح للصلاة، بنفس الوقت الأركيولوجيا اللي تحته مكشوفة للريسيرش وللزيارة. هون كان راسه، الكتاف، الصدر، الوراك والأجرين كلياتهم تحت العمود. طبعا الرفات اليوم عند مديرية الآثار. هالطريقة الدفن فينا نقول عنها انه هي طريقه تنتمي للحضارات القديمه الانتيكيتي او للعصر المسيحي الاول، ولكن هو ما عنده اي ثياب او اي عناصر ملموسه، يعني ما في غير العظام، وكان نايم على ظهره. مثل ما قلنا هي طريقه الدفن، انه عاده كانوا يتبركوا بالشخص تيندفن بهالطريقه ليعمروا عليه. نحن هون بحمام عز الدين على اسم المؤسس اللي له عز الدين أيبك المصلي. تاريخيا هو انبنى 1295 تقريبا، يعني صار له حوالي 700 سنة وكسور، بس في تريسز بقلبه بتدل انه هذا معاد استخدامه. مثل ما شفنا الرسومات اللي جوا يبدو في اثار صليبيه او حتى بعد منها في اثار بيزنطيه ببعض الاقسام اللي بقلبه. اليوم كان جوله كثير حلوه كثير غنيه، قطعنا من جنوب المدينه لشمالها، قطعنا على المدرسه الخاتونيه، قطعنا على جامع الطحان، قطعنا على سوق العطارين، ساحه التل، قطعنا على عقبه الدلبه والبوابه، وجانا على شمال المدينه وجامع العطار وحمام عز الدين. شو بعد بينقال اكثر من هيك؟ مناظر تحكي عن حالها، نهار بيبرم وبيحكي عن حاله. بلشت تصور طرابلس من 2015، اكثر من 15 زياره، حلقات، سياحه، اكل، فارمات مشيات، وانا اللي كنت مفكر اني بعرفها لطرابلس قديش بعد فيه. منا اخر مره وبعد فيه اكيد زيارات غيرهم. هالمنطقه اللي بتعقد شعبها، بعقد كرامه، الاكل الطيب، الرخص، الناس اللي بعدها الضحكه على وجهها، واهم شيء السياحه، التاريخ، الاثار يلي كتب لبنان، يلي تاريخ لبنان بلش فيه، يلي يمكن مش عم نعطيه اهميته او ما بنطلع فيه او ما بنعرف قديش مهم. ناس بتطلع كانت بالطياره وبتقول بدي اسافر، لازم اروح على ما بعرف اسطنبول او غير محلات لانه بدي اشوف اشياء قديمه. القديم عنا ونحن ما معنا خبر. شفت كتير عجقة ما كنا بقى صرنا زمان ما معودين عليها. كتير العالم برا، في حياة قوية، في آثار كتير مخفية، في طيبة مش معقولة، وفي تاريخ للأسف ناسينه. إن شاء الله اليوم هالحلقة نذكركم إنه طرابلس
من اقدم المدن بالعالم، فيها قصص بتعود لألوفات السنين. اليوم شفتها. لا ابدا مش اخر زياره، ما بدي شيل الكمامه، في كثير عالم. بس في شغله واحده بدي اقولها، اتركوا الحياه الفيرتشوال، الحياه الافتراضيه، وانزلوا شوفوا العالم الحقيقيه بالشارع، انزلوا شوفوا الناس، انزلوا شوفوا التاريخ، انزلوا شوفوا حالكم بالشارع وبس. ويعطيكم الف عافيه، وان شاء الله يكون عجبتكم البرمة اليوم.